أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. रब रब हाथ सारी मिट्टी मिट्टी कप के अनाज भरे हो, कप के अनाज भरे हो। सारी पानी पानी में मछलियां पानी पानी में मछलियां खुदा खुदा अरे अरे सारी काली काली पेट सारी